السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لا بوزيتيف. معكم إيمان أنوار تادي، نوتريسيونيست كوسميتولوج لابورونتين. الوغ فيديو فايت كنت هضرت لكم فيه على العصير ديال الديتوكس الاخضر، العصير اللي كنا ركزنا فيه على الخيار على الكرافس. دونك اللي بغى يشوف هاد لو جو هذا راه فيه بزاف ديال الفوائد، هضرت عليه بالتفصيل. غتشوفوا الفوق واحد الرابط الاي غادي تكليكيو عليه يعني تشوفوا مزيان هاد لو جو هذا راه ممتاز. دونك بلا ما نبقى نعاود نهضر لكم عليه، اليوم غادي نعطيكم ان جو ديتوكس احمر، ان جو ديتوكس روج. فريمون غادي يعجبكم بزاف هاد لو جو. علاش؟ لان فيه مكونات قويه رخيصه متواجده في السوق، وراكم عارفين رمضان الناس كيبغيو لي جو، كيبغيو شي حاجه يشربوها. فماذا بينا تكون شي حاجه اللي تكون كتعطي انرجي، شي حاجه اللي تكون كتنقي الذات او ميم طون تكون مفيده، ما فيهاش ضرر، ما فيهاش يعني ما غتاديش الذات ديالنا، لان اغلبيه داكشي اللي كتشريوه جاهز راه كيقدر يكون عنده دي زيفي عليكم، وراكم عارفين داكشي عارفينه بلا ما نخوض فيه. الفيديو ديالنا اليوم كما قلت لكم على ان جو ديتوكس روج. علاش روج؟ لان هاد لو جو هذا المكون الرئيسي ديالو، المكون الاساسي ديالو هو الباربا ولا البيتخاف ولا البنجر، كل واحد يسميها كما بغى على حسب يعني الدول، ولا الشمندر الاحمر. دونك المكون الرئيسي ديال هاد لو جو هذا هو الباربا. الباربا غادي يمكن لينا نوظفوها في هذا العصير كما بغينا نوظفوها طريه نوظفوها طريه، بغينا نوظفوها مسلوقه مسلوقه، بغينا نوظفوها مسلوقه غير شويه نوظفوها مسلوقه غير شويه. غير هو غنتفقوا على واحد الحاجه، اهم مكون في الباربا هو البيتاين، هي اللي كتحتوي عليه بواحد الكونسونطراسيون قويه. هو الصبغه هي اللي كتعطي هذاك اللون الاحمر الارجواني الزوين، وهاد الصبغه هذه هي المضاد الاكسده القوي اللي كاين في الباربا. هاد الصبغه هذه ما كيتمش اتلافها بفعل الحراره، يعني الا سلقتوا الباربا هاد لونتي اوكسيدون القوي ما غيمشيش. ولكن حنا كنقولوا رمضان كنقولوا خصنا شي حاجه اللي كتساعده على الهضم، ياك شي حاجه اللي تعاون لينا الهضم ديالنا، سورتو ان كيكونوا بزاف ديال المشاكل ديال الهضم في هذا الشهر الفاضل. الوغ نتوما خاصكم الباربا تستعملوها خضراء. علاش؟ باش تحافظوا على الانزيمات الهاضمه اللي كاينه فيها. الانزيمات الهاضمه بحال الكاتالاز دياستاز، دونك هادو ما بغيناش نخربوهم، هما اون فوا كيوصلوا للحراره صافي كيمشيو كيتخربوا، حنا بغينا نحافظوا عليهم. داكشي علاش بغينا نستعملوا البيتخاف خضراء طريه ما مسلوقه، ما واصلهاش الحراره. الوغ بالنسبه ليا عندي باش هاد لو جو ديتوكس كاينين جوج. كاين جو ديتوكس اللي غنخدموا فيه غير بالباربا بوحدها، يعني الناس اللي عندهم ليكستراكتور ولا حتى البلاندر راه كتشد الباربا كتقطعوها كتضيفوا لها شي شويه ديال الماء وكتعصروها، وكاينين دي بلاندر ما كيحتاجوش الماء. دونك يعني الاله ديال الخلط الكهربائي، خلاط الكهربائي كتضيف وكتعملوا على الباربا صافي، وهذا هو العصير اللي تيخرج لكم. سينو اللي عنده ليكستراكتور راه كتلوحوا الباربا كتنقيوها كتغسلوها مزيان كتنقيوها وكتلوحوها في ليكستراكتور وتيخرج لكم هذاك المياه الحمراء الغزاله. هذاك هو العصير ديال البيتخاف، ماشي هو العصير ديتوكس اللي انا كنعاود لكم عليه، يعني اللي باغا نهضر لكم عليه، ولكن حتى هذا ممتاز. هذا العصير هذا اول حاجه غني بالطاقه، غادي يعطيكم طاقه، ياك هذه واحد. جوج كي يعطيك 20% من الاحتياجات ديالك ديال لاسيد فوليك. بمعنى المراه الحامله، علاش حنا الباربا كنقولوا المراه الحامله خصها تصاحب معها؟ لان فيها فيتامين سي، فيها لاسيد فوليك، فيها الحديد، يعني التريو اللي كتحتاجو المراه الحامله، فيتامين سي ولاسيد فوليك لاسيد فوليك والحديد وفيتامين سي اللي كيعاون على الامتصاص. دونك بثلاثه كاينين فيها، عاد طبعا المعادن والفيتامينات وبزاف ديال الحوايج اللي كاينين في الباربا كيخليوها واحد الماده غذائيه قويه بزاف.
غرام من هذا العصير هذا، يعني العصير ديال الباربه بوحدو تيعطيك 44 سعره حراريه. هو غذاء طاقي. للاشاره لي جو ديال الباربه ممنوعين على الناس اللي عندهم داء السكري منعا كليا، لان الباربه فيها سكروز وهو ممنوع على الناس اللي عندهم السكر. دونك هاد لو جو سمحوا لينا بزاف الناس اللي عندكم داء السكري راه ممنوع عليكم منعا كليا، ما يمكنش تاخذوه. الوغ بالنسبه ليا هاد العصير ديال الباربه بوحدو ممكن انكم تاخذوه مثلا في الوجبه البينيه، ممكن انكم تاخذوه في السحور. التبت انه عنده فعاليه قويه في خفض الضغط الدموي، بس بيان سور راه عنده واحد لا ريشيس بعدا بالبوتاسيوم زائد هاد الصبغه اللي فيه. دونك هو يعني دراسات كثيره تنشرت، بحال الدراسه اللي تنشرت في مجله ليبرتونسيون، هي دراسه بريطانيه تنشرت انه تبتات كاين مفعول قوي ديال عصير الباربه بوحدو. هي الباربه بوحدها كوم جو كتهبط الضغط الدموي بواحد الشكل كبير. دونك نتوما كيبقى لكم الاختيار، بغيتو ديروا هذا العصير بوحدو، بغيتو ديروا العصير اللي كندير انا واللي كيعجبني شخصيا. هذا العصير شنو فيه باربه وحده موين وكبيره شويه، وفيه الوريقات ديال الباربه اللي بغيتو تضيفيهم لانها حتى هي غنى بالحديد، وغتعطيكم حتى هي دي بيان في ممتازين. كلكو فوي ديال البيتراف حتى ما تضيفوهم ما تلوحوهمش، غير تغسلوا مزيان. فيها 2 تفاحات، فيها جزره وحده، نجيبوا البيتا كاروتين، نجيبوا البيكتين، نجيبوا المواد المضاده للاكسده كامله اللي هضرنا عليها في البيتراف. وحتى راها فيها البيتراف راه فيها الزنك، فيها الحديد، فيها سيليسيوم كمعدن قوي، فيها شنو اخر، فيها يعني لي فيتامين، فيها c'est une richesse، فيها الاحماض العضويه. دونك هاد الباربه غادي نديرو مع جزره تاهي راه غنيه بالفيتامين لي زونتي اوكسيدون، زائد تفاح، زائد الوريقات ديال الباربه. شحال ما قديتو نتوما غير لوغو باش يجيكم مزيان ما يمشيش لكم. وفيها عصير ديال البرتقاله وحده. الا درتو في الاكستراكتور راه غتشدوا غير ديك البرتقاله تقشروها وتلوحوها كامله، غتلوحوا عليها جزره، 2 تفاحات مقشرين، باربه مقشره طريه مقطعه، صافي كلشي غيخرج لكم عصير اللي غادي تشربوه. هذا العصير هذا ممكن انكم تاخذوه في الوجبه البينيه غير بوحدو، راه كافي في الوجبه البينيه. غادي يعطيكم الماء، غادي يعطيكم لي نوتريمون اللي محتاجين لها، غيعطيكم الالياف، البيكتين، السيلولوز، كاع داكشي اللي محتاجينه، غيعاونكم على الهضم. ممكن انكم تاخذوها حتى في السحور. هذا العصير هذا ممكن انكم تاخذوه في السحور. دونك مع شي مكسرات صافي راكم خديتوا وجبه كامله متكامله ديالكم، خديتوا البروتين، خديتوا كلشي خديتوه. هذا العصير هذا سي ان جو ديتوكس خطير رائع ممتاز جدا. غتلاحظوا لي بيانفي ديالو على البشره ديالكم، غتلاحظوا ان البشره ديالكم كتصفى يوم بعد يوم. سورتو ان ديجا الصيام كما كنقول لكم ديما ديجا الصيام ان ديتوكس اللي كينقي لكم البشره ديالكم والذات ديالكم. فانتوما كتعاونوه بعصائر اللي حتى هي كتعاون على التنقيه ديال الذات. وديجا هاد العصير هذا كيعاون في انه كيوازن ليكيليبر اسيدو بازيك ديال الجسم. حنا عارفين ان يعني ما غاديش نكذبوا على راسنا، اغلبيه ديال المغاربه في رمضان كياكلوا اكل اللي كي اسيديفي لورغانيزم، يعني دوك لي ديشي اللي كيتطرحوا نواتج الهضم كلها كتطلع الحموضه ديال الجسم. وحنا خصنا هاد الحموضه هذه ما تبقاش، بالعكس كنمشيو فيغ القاعديه. دونك هذا العصير هذا كيعاون على انه كيوازن لينا داك ليكيليبر اسيدو بازيك ديال الجسم ديالنا. سي ان جو اكسيلون ممتاز رخيص، ما غتخسروا عليه والو. طبعا ما تيحتاج ماء لان كلشي المكونات اللي فيه غنيه بالماء، ما تيحتاج سكر لان الباربه غنيه بالسكريات. هذا مشروب طاقه، مشروب طاقي، ما تحتاجوش انكم تمشيو وتشريو مشروبات الطاقه. هو مشروب طاقي صحي
ممكن انكم تعطيوه للوليدات الصغار. نتوما الا جاكم مثلا ما عجبكمش لوغو ممكن انكم تزيدوا الليمون، ممكن انكم فهمتوا تبقاو توازنوا ما بين هاد المكونات باش ديجا كلشي هاد المكونات اللي فيه خيزو حلو، البربه حلوه، التفاح تعطي واحد لوغو لطيف. دونك كلشي المكونات اللي فيه مزيانه. ممكن تعطيوه للوليدات الصغار، ممكن تعطيوه الحوامل، الناس الكبار. حسب واحد الدراسه امريكيه تعملات بينات انه العصير ديال البنجر كيعطي طاقه، كيعطي تحمل اثناء عمل تمارين الرياضيه، وتيعطي تيخفض الضغط سورتو عند الناس المسنين وعندهم الضغط الدموي مرتفع، وكذلك عند الناس اللي عندهم امراض ديال القلب. دونك سي جو اللي ممتاز ممتاز ممتاز، للاسف غير مسموح به للناس اللي عندهم داء السكري، سينو راه غادي يعجبكم بزاف. دونك كنتمنى ان هذا لو جو هذا تجربوه في رمضان، واللي جربوا يرد عليا الخبار. ماذا بيا ترسلوا لي صوره ديال لو جو باش نبارطاجيها هنا في الكوميونيتي ديال لاشين. غنحاول نقاد واحد لاباج انستغرام، نحاول نقاد باش نبدا نبارطاجي داكشي اللي تتصيفطوا لي وداكشي اللي تتسولوني عليه، انني في انستغرام اناكتيف. دونك نحاول باش كومسا الناس كذلك يستافدوا من التجارب ديالكم، من التطبيقات ديالكم. شكرا على حسن المتابعه ديالكم. نتمنى هذا الفيديو يفيدكم بزاف بزاف، وان شاء الله الا جربتوه غيفيدكم بزاف بزاف. من الاسبوع الاول غادي تخليوا لي الكومونتير من اول اسبوع ديال رمضان وتقولوا لي راه فريمون عجبنا. نلقاكم على خير فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين تنقول لكم خليت لكم الراحه.